واحد البادين ونعطيو غير واحد البادين اللي هو يعني السباس بيناتهم سباس انترن، فمازال معطاولو. ربما خصني فانا مبغيتش نقص لهم لاطاي من هنايا، حيت الا نقصت لهم لاطاي عاد غادي يعني غادي يخدم داك غادي يكون لسباس بيناتهم. فنشوف إلا زدنا ماشي هنايا، غادي نزيدو هنايا نبدلو هادي نديروها 3 ونبدلو هادي ونديروها 3. شوف فين وصلنا بعدا 13 جيليزي. فنشوفو الا ما ترقلتش. المهم غنزيدو البارتي اللي هنايا اللي فيها هاد المدن، فيها هاد المدن هادو، فهي يعني غادي تكون غير ليست. تكون غير ليست اللي فيها غادي يعني فيعني من صغرنا واخا هكداك. ما نشوف إلا حيدنا هاد الجروب هادي ودرنا المارجين الرايتس طيبها غير واحد. إليه مارجين رايتس واحد تياليزي. فدابا هو كاين لسباس مارجين رايتس واحد. نجيو هنا نزيدو نفس الشي وهنايا نفس الشي. بقى غير داك التيتر فين هو داك التيتر فين هو داك التيتر هنا كلاس نزيدو مثلا عايز 5 هنايا وهنايا 5. ونقلب على هاد الاشكاط اللي كاين هنا ونديرلو اش 5. فغنجيو ندير اكتواليزي مرة اخرى. فدابا هما مسيباريين، نجدلهم هنايا هاد لاليني هادي هاد السطر هذا ام اكس اوطون. نشوفو واش تسونطرا ولا متسونطراش. اكتواليزي. فمازال معطاولو. فنورمالمون كان خصني ندير واحد القضية واحدة أخرى كني معليش. فمعليش أنا امبلواي موبيليا انفورماتيك نقدرو نديروهم قاع هادي لي يعاونو راسنا. هاد من هنا هادي 12 5 كنحيدوها. كارت تايتل حتى هي كتزيد ستيل ديال الكارد، فداكشي باش كيبانو كبارين. فهنايا نحيد هادي ونجي نزيد هاد اللعيبة هنايا. نشوف دابا نأكتواليزي. فدابا كيبان لي حسن هكدا، كيبان لي هكدا أحسن. فمن بعد ملي غنزيدو التصاور غادي يبان نزيدو داك الساعات نقدرو نزيدو نقادو الديزاين ديالنا. فغنزيد مثلا سطر خور. شوف هنايا تيليزي فهما تزادو. نعطي مثلا هنايا ام تي جوج هنايا ام تي جوج ام تي جوج ماشي تما ام تي جوج هنايا وهنايا ام تي جوج وهنايا ام تي جوج. ونرجستري ونشوف عاوتاني دابا شنو غادي يعطيني. تيليزي
فغادي نجي نحيد انا قاع هاد ليماج هادي حيت مكيلقاش كيبقى كيشرشر كيتعطل. حيدوها تنزيدو لي زيماج ديالنا، نسلكسيونيهم كاملين نخويهم من تما بالصداع، خليهم فيد حسن. شوف دابا الا درنا هكدا اكتواليزي فاش يطالع الفوق شي هابط لتحت. معرفتش علاش جاك جوج ديال انفورماتيك انفورماتيك anyway. المهم غادي نزيدو من بعد نزيدو لي زيماج ديالنا وغادي نشوفو الديزاين غنقادوه. دابا نزيدو هاد لابارتي اللي من هنايا، فهاديك لابارتي هادي تكون يعني ساهلة. فعندي هنايا كول ام دي فين هي الام دي كات، ام دي ويت عندي في ديك الكارد، وغنزيد كارد واحدة اخرى هنايا div بوان كارد بوان ام دي كول تيري ام دي تيري كات اللي غادي تكون فيها واحد اش تروا كارد اللي هي تايتل. وهاد الكارد تايتل هادي غادي يكون عندي فيها الاخر يكون عندي فيها شنو هاديك اللي زايدين هنايا تمايا. ما كنعقلش انا طيا كنسى. شوازي سي اون فيل، كوبيو هاد الفيل هادي نزيدوها هنايا. شوازي سي اون فيل، غادي نجي نهبط وغادي نزيد واحد اليو ال تكون هي غير ليست. تكون ليست غندير يو ال بوان نعطيها كلاس ليست جروب. بس تقيل بزاف. ليست جروب، وهنايا غادي نزيد واحد ال اي ونعطيها ليست جروب تيري ايتم. شحال عندي من فيل؟ عندي يعني بزاف ديال الفيل، معرفتش كاين 10 واقيلا. ندير 10، 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 نقدرو نزيدو دي فيل اخرين من عندنا حنايا. هنايا غادي نجي ندير كازابلانكا، هنايا رابعة، هنايا فاس، هنايا تازا، هنايا مكناس، هنايا مكناس، هنايا طونجي، هنايا وجدة، هنايا أكادير، هنايا مراكش، هنايا شي مدينة أخرى نقدرو نزيدو تعلم الجهة ديتا. فعلا نسينا شي مدينة مزدناهاش، يسمحولنا ماليها. فنديرو اكتواليزي دابا نشوفو شنو غيعطينا تمايا. فعطاها لي لتحت الليست، عطاها لي لتحت، حيت عندي هنايا كول كات. غنجي لهنايا وغادي نقص كول ويت نديرلها غير كول سات. اكتواليزي مازال عندي في الجنب كول كات كول ويت. فالمشكل فين كاين عندي؟ خصني نزيد الرو. غنجي نهز هادشي اللي هنا وغندير واحد ديف ونعطيها كلاس رو، يعني زدت واحد الليني وهنايا غادي الليني ها هي، وغادي نحزو هادشي واحد شوية الجنب، نحزو معاه حتى هدا. شوف دابا اكتواليزي
فدابا هي عندي هنايا غادي نعطيها غير 3 كاع، هنايا 3. في 3 غادي نعطيها واحد المارجين رايت 2، يعني تكحز واحد شوية للجنب، فما كحزتش نعطيوها مارجين إكس. فدابا هي كحزت، بقالي نزيد لها واحد المارجين طوب باش تقاد شوية مع هادي اللي حداها. فعطيناها 3 نزيدوها 4. فدابا مزيان، لي فيل ديالي هما هادو. فمن بعد غادي نزيدو الفوتر، غادي نحاولو نقدو المسألة. فغادي نتوقف هنايا حيت في الحقيقة عييت حتى الهضرة وليت كنهضر غير بشوية، فعييت. غادي نكمل من بعد، من بعد الجزء الجاي غادي نكملو نزيدو هنا واحد الكاروسل كيافيشي هاد لي ديرني زانونس مع هاد البوطون، نزيدو الفوتر وغادي نقادو هادو نديروهم دي ليان ونديرو معاهم هاد الايكون هادي، وغادي نزيدو هاد لي زيماج هادو حتى هما غنزيدوهم. فنتشوفو في الجزء القادم. فما تنساش دائما جيم بارطاجي وتابوني عندنا في لاشين، وما تبخلش علينا بجيم، ما تبخلش علينا ببارطاجي. ونتشوفو في الجزء القادم، نشوفو نزيدو غير داك الاش ار هنايا، فهو تزاد. شوف عندي شي حاجة أخرى هنايا خصني نزيدها، هنا غير باش يبقى داك الشي بحال تكست ميوتد، ونزيد واحد البادين نعطيه 2. فقلنا ما تبخلش علينا بجيم. نجي هنا ونشوفو يعني في الجزء القادم فين غادي نزيدو نكملو هاد لاباج اندكس. فملي غادي نكملو الاندكس اللي هي هاد لاباج هادي الاولى، فغادي تسهل علينا المأمورية، حيت لي باج الاخرين كاملين ففقط كيإيريتيو يعني من نفس لاباج، فالستركتور ديالهم هي نفس الستركتور ديال لاباج اندكس. فهداك الشي يعني كلو غادي نبقاو غير كوبي كولي، غير غادي نعاودو يعني فقط لاباج اندكس هي اللي فيها يعني الخدمة. يعني في قاع لي بروجي، يعني ماشي غير في هاد البروجي هذا، في اي بروجي يعني خدمتيه فغادي تلقى الباج اندكس هي اللي فيها الخدمة. فنشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نقادوها وربما نزيدو بعض التعديلات. فنشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.